3 مليون طرقات الغير معبدة، يعني مش مزفتة. 2,500,000 طرقات الخالية من الإنارة الليلية، بالليل طبعاً مش بالنهار. 500,000 عن كل جورة مع التعهد بتصليح البيضات. 750,000 غرامة على المجرور المفخوت، لأنه ببساطة مش مجبورين نشم ريحة خرا. قربت تنحل القربعة بعد الأخبار على الجديد.